السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب هنا يا صحبة الجنة؟ كل سنة وانتم طيبين. خلاص باقي يومين على شهر الخير. ربنا يا رب يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ايه يا هنا اللي انت داخلة علينا بيه ده؟ دي هدية جاتني يا حبايب هنا، وسبحان الله يعني حاجة ما شاء الله تبارك الله، دخلت البهجة والسرور والفرحة على قلبي وقلب ولادي. هدية من اختي وحبيبتي كانت موجودة معايا في السعودية ما شاء الله تبارك الله، ورفيقة عمري. احنا اكتر من عشرة من اكتر من 23 سنة. ربنا يديم المعروف ما بيننا، اللهم امين. هي حبت تعمل لي مفاجأة كده وتبعت لي هدية على دخلة رمضان وبمناسبة القناة الجديدة. يا رب يجعل القناة الجديدة وشها وش الخير عليا، اللهم امين يا رب، وعلى الجميع. وان شاء الله يكون لي قبول عند اي حد جديد يدخل القناة ويحط اشتراك. يبقى انت لو موجودة معايا حطي لي، او عارفاني من الاول حطي لي لايك يا قمرايا. ولو اول مرة تشوفيني ان شاء الله القناة تعجبك ويكون لي قبول عندك، وتنزلي تضغطي على كلمة اشتراك اللي باللون الاحمر وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصل لك كل جديد يا ست الكل. ولو تقعدي كام دقيقة في الفيديو كده علشان الفيديو يترفع يبقى كتر ألف خيرك. هنبدأ مع بعض كده. الكرتونة وصلت الحمد لله، أنا كنت في الشغل والكرتونة وصلت وزوجي استلمها، ربنا يبارك في عمره يا رب. فجيت بقى من الشغل بصراحة ما رضيتش أفتحها أبدا غير لما يكونوا ولادي موجودين علشان يفرحوا كده ويحسوا بالبهجة والسرور. يا رب يا رب اللي دخلت البهجة والسرور عليا وعلى أولادي، ربنا يا رب يكبر خاطرك ويرضيك ويرضيكي ويفرح قلبك، أمين يا رب العالمين زي ما فرحتينا. هدية جميلة جدا هتشوفوا معايا حاجات حلوة قوي، خليكم معايا. انا عن نفسي انبهرت جدا بالحاجات اللي جت، ما شاء الله تسلم ايديك، كل حاجة احلى من التانية. خليكم معايا وانتوا هتشوفوا حاجات ما شاء الله تبارك الله. وطبعا زي ما احنا متعودين هنزرع نخلة في الجنة كل فيديو معانا، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دي الزينة هي ما شاء الله اللي هنحطها على الحيطة، وهتشوفوا ما شاء الله هنعلقها ازاي في الفيديو الجاي ان شاء الله. دي ما شاء الله الزينة اللي شايفينها 3 اكياس زي ما انتوا شايفين، كيسين نفس الشكل وشكلهم حلو جدا لما يتفتحوا ما شاء الله تبارك الله. ودول والتانية ديت اللي هي مكتوب عليها اهلا رمضان. وايه تاني يا هنا؟ خليكم معايا وشوفوا كده وانتوا ما شاء الله هتشوفوا حاجات ما شاء الله تبارك الله، ربنا يبارك لك يا رب. اهو شفتوا النخلات وصلت اهي، قلنا نخله في الجنه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، جات لنا النخله ما شاء الله. التمر ده اسمه التمر السكري، ماشي تمام، طعمه قمر القمر. طبعا ولادي ما شاء الله بدات اوزع عليهم كل واحد واحده كده، يعني ما شاء الله تبارك الله علشان يفرحوا كده ويسبسطوا، وربنا يا رب يفرح قلبك. مش عارفه هفضل طول الفيديو اقول ربنا يفرح قلبك ويسعدك لانك فعلا اسعدتيني. صدقوني يا بنات، الواحد سبحان الله ممكن يكون عنده المقدره انه يجيب حاجه او يعمل حاجه، لكن الهديه سبحان الله ليها مفعول السحر. الرسول عليه الصلاه والسلام قال تهادوا تحابوا، علشان كده الهديه كده ليها في القلب كده حاجه قمر كده وجميله. دي طبعا حلويات اهيت عن قرب بقى ما شاء الله، علبه كده فيها الحلويات شبه الدوناتس كده. طبعا رحيم مش مستني ابدا. وكيس كده فيه شوكولاتات ما شاء الله تبارك الله، حلوه قوي، شكلها كمان جميل ويفتح النفس بصراحه. تحس ان انت مش عايزه تاكليها، عايزه تخليها كده بس تتفرجي على الوانها وشكلها. ايه تاني يا هنا؟ خليكي معايا وانتي هتشوفي ما شاء الله تبارك الله حاجات كتير على فكره، وهتشوفوا معايا حاجات كمان جميله وقمر. ايه ده ما شاء الله تبارك الله؟ دي فوانيس اهيت على شكل بيت. بصراحه انا اول مره اشوف الفكره دي، او الحاجات دي ممكن تكون موجوده مثلا وانا ما نزلت شفتها، بس لا انا الحاجات دي انا بصراحه اول مره اشوفها هنا. ما شاء الله تبارك الله البيت جميل جدا، وكله بقى رمضان كريم، والمفروض ان في اضاءه من تحت. انا طبعا لما طلعت الحاجات ديت هي بصراحه ربنا يبارك لها كانت بعتالي الحجاره والبطاريات بتاعتها وكده، بس طبعا في الشحن قالوا مش هينفع علشان غلط يعني نتحط حجاره، فرجعت يعني. فانا هنا ان شاء الله باذن الله هجيب لهم حجاره بقى وهنبقى ننورهم كده مع بعض. جابت ما شاء الله عربيه لابني الصغير ما شاء الله، طبعا اول حاجه اخدها وراح بقى ينتعش عشان يسيبني في حالي واعرف اصور ما شاء الله. ديت الحبال النور اللي بالبطاريه يا بنات، مش اللي بتتحط فيشه، بتبقى جميله قوي يعني تحطيها في اي مكان، مش مرتبطه ابدا بالفيشه اللي جنبها، لازم يكون فيشه جنبها او كده او كهرباء للولاد، لا بتحطيه كده وشوفي شكله شكل الفوانيس الصغيره جميل جدا ما شاء الله. حاجات كده قمر تفتح النفس، وما شاء الله الذوق جميل جدا، ذوق عالي، ربنا يبارك لك يا رب. وده بقى طبعا فنانيس، بصراحه كان نفسي فيه جدا. شفت كتير على قنوات اليوتيوب في المطابخ والحاجات دي، بس اول مره يعني اشوفه كده ان انا اجيبه. بصراحه كان نفسي فيه جدا، لما شفته انا فرحت بيه قوي. في واحد صغير وواحد اكبر منه زي ما انتم شايفين، وهنظبطه في الديكورات بتاعه المطبخ ده. احنا ايه، استنوني كمان في فيديو جامد جدا اللي هو الفرش بتاع الزينه ما شاء الله تبارك الله، جميل هنزين بقى وهنخلي البيت ما شاء الله. الحاجات انتوا هتشوفوا
ان الحاجات حلوه ما شاء الله. وهتشوفوا معايا ان ما شاء الله تبارك الله ان الفرش يعني هتساعدني ان انا اعمل زينه وازين كويس. شوفوا ما شاء الله فنانيس قمر ازاي. تعالوا بقى على ما نطلع الحاجات كده ونشوف مع بعض. نقول الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليك. الله الله ربي لا اشرك به شيئا. اللهم اني اسالك من فضلك ورحمتك فانه لا يملكها الا انت. ربي لا تحرمني خير ما عندك من سوء ما عندي. ربي لا تحرمني خير ما عندك بسوء ما عندي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين. يا بنات الادعية والاذكار، انا كان عندي قناة قبل كده، اللي متابعني في القناة عارف ان ما شاء الله تبارك الله اي فيديو احنا بنطلع ان شاء الله ان شاء الله واخدين معلومات للدنيا بتاعتنا، واخدين وصفة، واخدين روتين، نشجع بعض ونتشجع، ندي لبعض طاقة ايجابية وندي لبعض حماس. كمان في الفيديوهات بتاعتنا عندنا حاجة اسمها حصلت الحسنات. حصلت الحسنات يا بنات، شوفوا ما شاء الله البيت قمر القمر ولونه اخضر برضو، وكل ما بنشوف لون اخضر بنزرع نخلة في الجنة. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. والبطاريات القمر دي، شوفوا ما شاء الله الشمعات الكيوتة القمر دي، والله انا مش عارفة اقول ايه ولا ايه. ربنا يبارك لك، هتشوفوا حاجات حلوة جدا معايا وهتتبسطوا يعني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فان شاء الله القناه دي باذن الله هنشوف الوصفات وهنشوف الروتينات زي ما قلت لكم، بس كمان هيكون هنعين بعض على الطاعه ان شاء الله، ويكون معانا في الفيديو دعوه ذكر كده. ربنا يا رب يكرمنا جميعا اللهم امين. شوفوا بعتلي 3 شمعات ما شاء الله شكلهم جميل جميل جميل. اللون الذهبي او الجولد ده حلو جدا. رايحين فين؟ شوفوا الكرتونه لسه مليانه. اللهم زد وبارك خير يا رب اللهم امين يا رب العالمين. حاجات كده شوفوا بصوا بقى الجمال والحلاوه. شوفوا انا بصراحه اول مره اشوف الحاجات معاكم، والله اول مره اشوفها معاكم، فعشان كده منبهره بالحاجه. لما جت ما شاء الله كنت منبهره بيها جدا وكنت مبسوطه وفرحانه قوي. شوفوا ما شاء الله المرايه اللهم بارك جميله جدا جدا. دي ليا هنا، دي بقى بنحط فيها التمر يا حبايب هنا عشان القهوه العربي. قهوه عربي ما انا اصلا انا كان نفسي فيها بصراحه قوي قوي قوي. فهي ما شاء الله ربنا يبارك لها بعتت لي القهوه، وهتشوفوا بقى مش عايزه احرق لكم الفيديو واقول لكم بعتت لي ايه ولا ايه ولا ايه. خليكي معايا واتفرجي. دي طبعا مبخره ما شاء الله اللون بتاعها زي ما انتم شايفين يخطف العين، وما شاء الله تبارك الله شكلها كمان في الديكور قمر قمر قمر. يا رب يبارك لك يا رب ويصلح حالك ويسعد ايامك ويبارك لك في اولادك اللهم امين. انا مش عارفه يعني متعوده ان انا اقول اسمها، بس هي مش حابه ان انا اقول اسمها، فانا دايما بدعي لها بالاسم يعني، فهحاول ان انا يعني اسيطر على لساني وما اقولش الاسم ان شاء الله. احنا عشرة من زمان قوي، ربنا يديم المعروف ما بيننا ويديم اخوتنا في الله اللهم امين يا رب العالمين. شوفوا بقى الحاجات الكيوتة دي بتتعلق على الحيطة بالمنظر ده، وهنعلقها برضو على الحيطة بشكل قمر القمر. اوعي تروحي في اي حتة، استني الفيديوهات الجامدة اللي في القناة، هتشوفي فيديوهات جامدة جدا، وهتشوفي ما شاء الله زينة رمضان قمر، والبيت هيبقى حاجة كده مختلفة تماما تماما تماما. اللهم لك الحمد. فرحة وبهجة، داخلين على ايام كلها خير، ايام كلها طاعة. يلا زينت البيت، زيني قلبك، زينت البيت اللي عشان تفرحي اولادك، زيني قلبك بقى بالاذكار ورققي قلبك كده بالاستغفار. قال بران على قلوبهم. الاستغفار بيجلي القلب يا بنات، وبيشيل اي حاجه موجوده في القلب. القلب لو بقى عنده غلظه من الذنوب والحاجات اللي احنا فيها دلوقتي، ربنا يرحمنا برحمته، فاحنا نعمل ايه؟ نرقق القلب كده ونشيل الصدى اللي على القلب بالاستغفار. نستغفر كتير يا بنات. شوفوا ما شاء الله ديت جميله، انا شفتها ما كنتش عارفه ان في واحده جواها، فما شاء الله شوفوا كمان في جواها كمان واحده تانية حاجه كده يا بنات. شوفوا الجمال وشوفوا الشياكه وشوفوا الذوق الراقي ما شاء الله تبارك الله. حاجات قمر القمر ما شاء الله يعني. اكيد انتوا كمان الحاجات عجبتكم ان شاء الله. في ايه تاني يا هنا هنقول مع بعض حاجات كتير يا حبايب هنا. لو استمرتي معايا في القناه ان شاء الله باذن الله هتشوفي حاجات حلوه كتير. ربنا يا رب يخلف عليا وعليكم، وربنا يعوضني خير في القناه الجديده ان شاء الله باذن الله بيكم ان شاء الله. وباذن الله ربنا يجعل كده عددنا يكتر ويكتر، ونبقى احلى صحبه في الجنه ان شاء الله، ونبقى احلى اخوات في الله. دايما عندي دعوات لناس معينين في القناه القديمه، حتى لو لسه ما جوش معايا لازم هدعي لهم زي انا متعوده ادعي لهم على طول. دي دعوه بظهر الغيب، سواء هنا
سواء في اي مكان، سواء بصلي قيام ليل وانا اتعودت ادعي لهم، فانا هدعي لهم في اي مكان ايا كان. يلا نقول اللهم بارك في عمر امي هي وجميع امهات المسلمين، وارحم ابويا واغفر له هو وجميع اموات المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف كل مريض يا رب. اللهم ارزق كل مشتاق الذريه الصالحه. ام محمد حبيبتي من السعوديه وردينا، ربنا يرزقكم الذريه عاجلا غير آجل، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم كل من سالني الدعاء بالذريه اللهم استجب، اللهم استجب، اللهم اجبر خاطره جبرا يتعجب له اهل الارض والسماء. اللهم فك كرب كل مكروب، وسد دين كل مديون يا رب العباد، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. داخلين على ايام جميله يا بنات، استشعروا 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 ان انت دلوقتي بتزيني البيت، وانت بتزيني البيت بتفرحي اولادك وبتقولوا لهم الله داخل علينا شهر الخير. هم اطفال صغيرين دلوقتي، اللي هم الصغيرين يعني مش الكبار عندي، يعني الصغيرين هتقولي لهم ايه؟ احنا بنفرح علشان شهر الخير جاي وبتزيني البيت. هيرتسخ في ذاكرتهم ان الشهر رمضان ده شهر الخير وشهر الحاجات الجميله، شهر الفرحه، شهر العباده. بقى لما يكبروا هيعرفوا ان شهر العباده الفرحه مش بزينه على الحيط ولا بديكورات، الفرحه لما يكبروا هيفهموا ان الفرحه انك تحطي حسنات، انك تصلي، انك تتزكي، انك تتصدقي، انك تجبري خاطر، انك تصلي رحم، ان يعني هيفهموا بقى بعد كده مفهوم الفرحه برمضان مختلف. هم دلوقتي اطفال هيفرحوا بالزينه، لكن لما يكبروا يعرفوا ان الزينه مش زينه اماكن، زينه قلوب. فانت كده ما شاء الله تبارك الله بتفرحيهم. يعني اختي وحبيبتي اللي دخلت السرور على قلبهم في الفيديو ده، هم ارتبط كده عندهم ان رمضان ده رمضان ما شاء الله كل حاجه حلوه بتيجي فيه. فلما يكبروا هيعرفوا ان كل حاجه حلوه بتيجي فيه، بس بتيجي في الصحيفه بتاعتنا، يعني عفو من الذنوب. يعني سبحان الله تبارك الله، ليله القدر اللي سبحان الله يعني مفيش اجمل من كده. يعني هيعرفوا كل حاجه بس يعرفوها بطريقه مختلفه. فانت زرعي دلوقتي علشان تحصدي بعدين ان شاء الله. قمر القمر، شوفوا بقى الحاجات التانية، يعني بصوا هتتفرجوا معايا، الحاجات اللون الذهبي بتاعها جميل جدا وحلوه قوي قوي قوي. برضو هقلبها برضو نفس الطريقه يا بنات، بس عشان المرايه انا خايفه اظهر في المرايه، يعني خلوها على الله كده ان شاء الله. ايوه لا ما ظهرتش اهو. شوفوا ده الشكل التاني، كان معانا شكل اولاني وده الشكل التاني، ما شاء الله جميل زي ما انتم شايفين كده. برضو دي زي التمريه كده بنحط فيها التمر، ما شاء الله جميله جدا، او تحطيها شكل ديكوري جميل قوي. بصراحه بعتت لي ما شاء الله فوانيس كتير جدا، ربنا يبارك لها، فرحتني وفرحت ولادي، وما شاء الله بصراحه بعت حاجات كتير. ربنا يبارك لك يا رب، اللهم امين، ويخلف عليكي يا رب، ويسعدك سعاده الدنيا والاخره يا رب، اللهم امين. ادخلتي السرور على المسلم، ربنا يدخل السرور على قلبك، اللهم امين. ربنا يبارك لي فيكي، انا فعلا بحبها في الله، ربنا يديم محبتنا في الله وصحبتنا في الله ورفقتنا كده ان شاء الله في الفردوس الاعلى، اللهم امين. حبايبي اللي موجودين معايا ودخلوا معايا القناه، هم موجودين من قبل كده معايا في القناه القديمه وموجودين معايا هنا، بقول لكم وجودكم على راسي من فوق، وجودكم منورني، وجودكم ما شاء الله تبارك الله مخلي القناه ليها طعم تاني. ويا رب يا رب حبايبي يجوا برضو هم كمان معاكم هنا، ونحافظ على عيلتنا اللي احنا عملناها هناك، لانها كانت احلى عيله واحلى صحبه ان شاء الله، لكن قدر الله وما شاء فعل. شوفوا ما شاء الله الزينه دي برضو كمان بتتفك كده، ونحاول يعني بحبال كده تتفكفك وتتحط على الحيطه برضو، ما شاء الله دي جميله جدا. حاجات كده قمر وما شاء الله حلوه بصراحه. يعني عارفه انا كنت عماله اشوف اقول ايه ولا ايه واعمل ايه وايه الحاجات دي كلها. طب اوريكم ايه الاول وبعدين اجل ايه بعدين. شوفوا ما شاء الله ديت البيالات بتاعت القهوه العربي، هي بتتشرب القهوه العربي بتتشرب كده في الفناجيل الصغنططه دي، يعني اسمها بياله. صح كده انا قلت اسمها صح؟ يا رب ما اكونش نسيت لان الترمس اسمه دله، صح كده؟ ماشي تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. عبده ابني هيفتحها بس كده عشان ما كنتش عارفه افتحها. هنشوف حاجه الاول لحد ما هو يفتحها. دول زي ما انتم شايفين 3 مجات بس حجمهم حلو قوي، لا هم كبار قوي ولا صغيرين قوي، حجمهم حلو. هنشرب بقى فيهم بعد كده النسكافيه والشاي والحاجات بقى، ونعمل ديكورات حلوه في المطبخ ان شاء الله. والصبح كده او بعد الفطار لما نعمل بقى طبعا فنجان القهوه او نعمل كوبايه الشاي بعد صلاه التراويح، هنظبط بقى مع بعض كده ان شاء الله، ونعمل فيديوهات جامده في شهر رمضان ان شاء الله. داخل علينا شهر الخير،
الخير باذن الله. اهم حاجه ان احنا مش عايزين نقصر في عباداتنا ان شاء الله. احنا عملنا اللي قدرنا عليه في الترتيبات والتفريزات والتنظيفات وكده، بس احنا دلوقتي بقى في شهر رمضان عايزين شهر العبادات، يا دوب نفطر نشرب كوبايه شاي، والباقي بقى صلاه، قراءه قران، باذكار، قيام ليل، تراويح. يعني خليكي داخله بالروحانيات القمر دي. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، بصراحه خامتها حلوه، اللون ابيض ابيض والخامه بتلمع، عارفين يا بنات بتلمع كده ما شاء الله، اكيد انتوا لامسينها كده. شوفوا ما شاء الله تبارك الله بتلمع ازاي، نوعها حلو جدا وخامتها حلوه جدا جدا ما شاء الله تبارك الله. برضو هنعمل برضو القهوه العربي ان شاء الله، ونعملها مع بعض وتشوفوا طريقه القهوه العربي، وهنعملها بالطريقه السعودي وهنحطها بطريقتها، وهنحط جنبها التمر وهنظبطها كده، وهتبقى برنامج حلو كده او حاجه كده تغيير تشوفوه معايا. ربنا يا رب يصلح حال الجميع يا رب، ويفك كرب كل مكروب، ويسد كل دين كل مديون يا رب العباد. دي بقى يعني مش قادره اقول لكم، العشق العشق العشق، قلبي قلبي قلبي، اي لون اخضر يعني نخله في الجنه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، ما شاء الله تبارك الله. هي هتاخد معايا اجر كتير جدا، كل حد هيشوف معايا النخله دي ويزرع نخله يا رب اجرها يرجع لها. اتدلع على الخير كفاعله. شوفوا ما شاء الله شكل الزلط تحت كده، الديكور جميل جدا جدا، وهي عشان عارفه ان انا اساسيه عندي في القناه زراعه النخله كده في الجنه ان شاء الله، فهي ما شاء الله ربنا يبارك لها بعتت لي حاجات خضراء وانا فرحانه بيها قوي قوي قوي. يعني ما شاء الله الشكل جميل وشياكه كده، وما شاء الله شوفوا شكل الزلط عاجبني قوي، يعني عارفين حاجه كده كانها حاجه طبيعيه، بس ما شاء الله شكلها حلو قوي قوي قوي. شوفوا بعتت لي 2 شكل بعض، ودي كمان شوفوا شكلها حلو ازاي، واللون الاخضر فيها جميل ازاي، وتحسيها طبيعيه قوي. ربنا يبارك لك يا رب. انا مش عارفه اقول لك ايه بصراحه، يعني هقول لك ايه، بس ربنا يخليكي لي يا رب ولا يحرمني منك ابدا ويبارك لي فيكي. شوفوا بقى الالوان المبهجه، يعني اللون ابيض تحت والالوان الكشمير والبينك، يعني بصوا حاجه كده تحسي بالبهجه والسعاده لما تعملي فنجان قهوه وتحطي جنبه شويه ورد زي كده، يا سلام. لما تعملي كوبايه شاي وتحطي لك كام ورده كده، وتقعدي بقى تجيبي سبحتك وتذكري الله وتتاملي في ملكوت الله، لا اله الا الله، حاجه قمر القمر. ودي ليت الشكل اللي هي شكل الصباره دي، بصراحه بحبها جدا علشان تصبرنا على الايام الصعبه دي. لما تشوفي السباره افتكري انك تصبري، خلي بالكم دي ان شاء الله هتبقى شعارنا برضو في القناه، كل ما تشوفي السباره اصبري على اي حاجه موجوده حواليكي، لان اجر الصبر جبر كده سبحان الله، انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. يا رب اللهم امين. وده برضو حبل نور على هيئه هلال ونجمه ما شاء الله تبارك الله، وبرضو كمان حبل نور على هيئه نجمه باللون الجولد، دول ما شاء الله تبارك الله كلهم، بس هنحط لهم البطاريات ونشغلهم وهيبقوا حاجه كده جميله جدا. شوفوا ما شاء الله لون الجولد حلو ازاي يا بنات، واحلى حاجه فيها ان هي بالبطاريات او الحجاره، يعني مش فيشه خالص، يعني مش هتبقي خايفه منها ان هي تكهرب الولاد ولا حاجه، بصراحه حلوه جدا، وتقدري تنقليها في اي مكان ما فيهوش فيشه. فبصراحه الحاجات حلوه، ربنا يبارك لها يا رب اللهم امين. ايه تاني يا هنا؟ هتشوفوا يا حبايب هنا دلوقتي حاجات جميله وحاجات ما شاء الله قيمه كده وشكلها حلو قوي. شوفوا ما شاء الله التحف القمر دي ما شاء الله تبارك الله، برضو على فكره مكتوب عليها رمضان كريم، كلها حاجات رمضانيه. هي حبت تفرح الولاد في رمضان وتفرحني انا كمان بمناسبه القناه الجديده زي ما قلت لكم، وان شاء الله يا رب القناه الجديده شكلها وش السعد ووش الخير ان شاء الله، وباذن الله ربنا يكرمني فيها يا رب. اللهم اجعل لها القبول في الارض يا ارحم الراحمين يا رب. يا رب ان شاء الله اكون مقبوله عندكم، والقناه كده ربنا يكرمني فيها اللهم امين، وتكون كده حجه لي وليست عليا. واللهم اجعل كل ذكر في هذه القناه خالص لوجهه الكريم اللهم امين يا رب العالمين. شوفوا ما شاء الله تبارك الله يا بنات الحاجات اشكال جميله جدا جدا، انا حابه احطها في علبها تاني عشان ولادي ربنا يصلح حالهم ما يكسروهاش او يعملوا لها حاجه، عشان اكون محافظه عليها كده، وبعدين لما اجي افرش بقى اطلع كل حاجه وكده. وفي حاجات برضه هتتأجل للعيد هتشوفوا معايا، يعني هنفرش لرمضان وهنفرش للعيد، ده احنا هنفرش للسنة كلها. دول كمان 3 مجات بألوان مختلفة زي ما انتم شايفين، درجات مختلفة من اللون، يعني التانيين كانوا نفس الشكل بس الدرجات مختلفة في اللون. بس اكتر حاجة عجباني فيهم ان حجمهم متوسط، لا هم كبار ولا هم صغيرين، يعني حلوة جدا. هي نفس الشكل اللي انا وريته لكم قبل كده بس ال3 ألوان مختلفة، بصراحة جميل جدا جدا جدا. ربنا يبارك يا رب اللهم امين يا رب العالمين. احلى هدية واحلى فرحة الواحد لما يبقى كده سبحان الله يلاقي حد بيهديه، الله على المحبة في الله، الله على المحبة. يعني لما نهدي حد بعد كده ونهدي بعض بمحبة يا بنات، المحبة في الله ولله، ربنا يا رب يجعلها خاصة لوجهه الكريم. شوفوا برضو كمان ما شاء الله كل الحاجات جايين على جولد كده، دهب دهب، يلا يا عم ده احنا عندنا دهب خلوا بالكم بقى.
ما شاء الله المج جميل جدا، ومعاه معلقه كمان موجوده بتاعته اهي معاه، يعني حاجه جميله خالص ما شاء الله تبارك الله. ايه دي كمان يا هنا؟ ديت بتحط فيها شمعات يا حبايب هنا، بس شكلها حلو قوي ما شاء الله وجميله، بتحطي شمعه هنا وشمعه هنا وتبقى ديكور كده حلو. وكمان هي فيها اضاءه على فكره، يعني هي فيها اضاءه بس لسه عايزه بقى ايه بنورها لكم وتشوفوها. برضو كل ده علشان انا يعني كنت لسه هبعت بقى اجيب البطاريات او الحجاره، انا دايما بقول الاسم يعني. فما شاء الله شوفوا شكلها حلو جدا، وشكلها ذهبي خالص، جميله قوي بصراحه، ربنا يبارك. ودي بقى ايه يا بنات؟ دي ما شاء الله شوفوا اللهم بارك، التقديمات ديت حلوه قوي قوي قوي. لو هتحطي عليها بقى، هتحطي عليها مثلا اي حاجه انت بتقدميها، حلويات اي حاجه بتكون جميله، وعليها الهلال والمسجد كده. وممكن برده في العيد ان شاء الله نقدم عليها الكحك والبسكوت والبتفور والحاجات الحلوه بتاعه العيد، يعني هنزين رمضان وهنزين العيد زي ما قلت لكم كده بالظبط. يعني ما شاء الله هي اللهم بارك بعتلي حاجات حلوه وكتيره، ربنا يصلح حالها يا رب ويسعد قلبها يا رب، ويبارك لها في اولادها وفي صحتها، اللهم امين يا رب. يسترها دنيا واخره يا رب العباد، يا رب العباد، اللهم امين. ربنا يجعل دعايا من نصيبك يا رب، اللهم امين يا رب، اللهم استجب اللهم استجب. ما شاء الله ندخل بقى على التقيل بقى، ندخل على القمر بقى. شوفوا الفوانيس والجمال والحلاوه. شوفوا ما شاء الله تبارك الله 4 فوانيس ما شاء الله، شايفين الجمال؟ واحد لونه احمر او نبيتي، وواحد لونه فضي، واتنين لونهم ابيض. بصراحه حلوين جدا جدا جدا، انا بعشق الشكل بتاع الفانوس ده بصراحه، حلو قوي قوي، وبيدي ديكور كده وشياكه كده بطريقه جميله. يعني انا بحبهم جدا الاشكال دي، وانا كنت فرحانه بيهم اكتر من ولادي على فكره. انا كنت حاسه ان انا اللي جايني الفانوس، وانا اللي فرحانه، ويعني وفرحه ولادي، ويعني عارفين سبحان الله فرحه ولادي هم شايفين الحاجات دي لا تقدر بفلوس ولا بتمن، يعني سبحان الله سبحان الله. يعني ربنا يبارك لك والله، يعني فرحة ولادي دي بالدنيا، فرحت ولادي كأنك فرحتيني انا بالظبط، عشان كده انا فرحانة اكتر منهم، وكأني عيلة معاهم كده، وقاعدة بقى ايه ما شاء الله تبارك الله فرحانة بالفوانيس. وده يقول لي انا هاخد ده، وانا اقول له لا لا ده بتاعي انا هاخده انا علشان احطه جنبي. ودول بقية النخلات يا امارات. هتشوف برضه، هتفضلوا معايا في الفيديو، كل ما نشوف حاجة خضراء نزل على نخلة في الجنة، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نطلع من الفيديو واحنا عندنا ما شاء الله اجر كتير جدا، كم نخله كده زرعناها في حصاله الحسنات بتاعتنا. نستفاد من الفيديو امور دنيويه، نستفاد ما شاء الله تبارك الله تنظيف وترتيب وتنظيم ووصفات ودنيا ونصايح وحاجات كده، ونستفاد برضو حصاله الحسنات نودع فيها كده ونحط فيها علشان الحصاله بتاعتنا تتملي ونفرح بيها يوم العرض عليه. دي كمان برضو شكل قمر، القمر شوفي بينك كده وقمر مع اللون الابيض تحت، ده حاجه قمر. ده احنا هنعمل قهوه وهنعمل شاي وهنعمل حاجات حلوه كتير، بس اصبروا ان شاء الله القناه دي باذن الله يكون وشها وش السعد عليا باذن الله. كده هنجمعهم كلهم مع بعض. شوفوا ما شاء الله الخضار والجمال، اللهم بارك، حاجه كده تفتح النفس. شوفوا الخضارات والحاجات الحلوه دي. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الارض وملء ما بينهما وملء ما شئت. لا اله الا الله وحده لا شريك له، الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. ايه ده يا هنا؟ الترمس يا حبايب هنا اللي هنعمل فيه القهوه العربي، وكمان الترمس رمضاني. يعني ما شاء الله انا والله كنت منبهره الحاجات كلها ما شاء الله، رمضان والعيد والحاجات دي جميله. دي علشان نعمل فيها ان شاء الله شوفوا الديكور بتاعه جميل جدا ما شاء الله تبارك الله. دي هنعمل فيه القهوه العربي في رمضان ان شاء الله بعد الفطار، ونشربها مع بعض كده، وتشوفوا بقى وصفات جديده وحاجات حلوه ان شاء الله. ربنا يبارك لكم يا رب، ويسعد ايامكم يا حبايب قلبي، ويجعل الايام اللي جايه ايام خير عليكم وعلى اهل بيتكم. واي حد عنده كرب ربنا يفرج كربه ويحس بفرحه رمضان ان شاء الله. يا رب ادخل الشهر ده على عبيدك يا رب وهم مجبورين الخاطر وفرحانين ومبسوطين. اللهم ارزقهم البركه في رزقهم يا ارحم الراحمين، لان البركه اهم من الرزق يا بنات. البركه دي اهم حاجه. ممكن يكون عندك رزق قليل وفي بركه، دي نعمه من الله عز وجل. رمضان يجمعنا، شوفوا ما شاء الله الصينيه عليها رمضان يجمعنا، جميله جدا جدا جدا. ويا رب يا رب الجنة تجمعنا جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم امين يا رب العالمين. فردوسك الاعلى ليا وكل من قال امين. واي حد بقى يا حبايب هنا شاف القناه وعجبته ينزل يزرع نخله في التعليقات ويقول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وان شاء الله يكون ليا قبول عندكم، اللهم امين. ده ما شاء الله شايفين السبت ده بنحط بقى في حاجات، هنشوفوا بقى هحط فيه ايه في المطبخ. مش عايزه احرق لكم المفاجاه، لان ما شاء الله انا يعني هتشوفوا انا زينت برضه على فكره، بس انا ايه لسه الفيديو ده هينزل قبل ده. التاني بقى كمان
كمان هتشوفوا بقى الزينه والترتيب حاجه كده قمر القمر، يعني حكايه بصراحه. ده طبق اهو ما شاء الله، نحط فيه بقى الفاكهه ما شاء الله جميل جدا، ربنا يبارك يا رب، حلو قوي قوي، ودوار كده زي ما انتم شايفين، ولونه ما شاء الله هو اكريليك بس حلو جدا ما شاء الله، واللون الذهبي اللي فوق حلو قوي قوي. الحمد لله. هتشوفوا حاجه تانية قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله على كل حال. الطبق ده اتكسر طبعا، كان ليه برضو قاعده من تحت كده علشان تبقى رافعاه، بس هو اتكسرت قدر الله وما شاء فعل، بس احنا برضو هنستخدمه، احنا هنسيبه ابدا ابدا اهو شغال برضو، مفيش حاجه بتقف عندنا، احنا مفيش حاجه تقف عندنا، كل حاجه شغاله وكل حاجه هنستخدمها ان شاء الله. ربنا يدومكم نعمه على قلبي، اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يدومنا جميعا صحبه في الجنه، اللهم امين. ودي بقى حلويات، ما انا قلت لكم لا نسيت العاب ولا نسيت ديكورات ولا نسيت فوانيس، وحتى الحلويات جابت لهم الشوكولاته بتاعه القهوه وجابت لهم الحلويات، وربنا يبارك لك يا رب. وهشوفوا لسه كمان حلويات حلوه قوي شكلها عجبني بصراحه. دي حلويات كده زي التوفي كده او زي الفواكه، بصراحه حلوه جدا. ودي بقى طبعا اكبر مصاصه رحيم كان هيجرى له حاجه، ايه دي يا ماما؟ كبيره قوي وفرحان، يعني سبحان الله. وكلهم يعني هيموتوا كده ويفتحوا ويعرفوا ايه اللي جوه المصاصه الكبيره قوي دي. ربنا يبارك لك يا رب. دي كمان قوالب لتشكيل البسكوت، بس حلوه جدا، واخده اشكال رمضانيه حلوه حلوه حلوه. شوفوا ما شاء الله، المسجد والنجمه والجمل والهلال والايدين اللي بتدعي، يعني شوف الدعاء اهو، الايدين بتدعي اهي فوق هتيجي دلوقتي ما شاء الله. الاشكال الحلوه اهو، شايفين الايدين دي شكلها حلو قوي قوي قوي، والمسجد يعني اشكال حلوه جدا تخلي حتى الوصفه بتاعتك طالعه شكلها حلو، والبسكوت شكله جميل ان شاء الله. باذن الله نحاول لو قدرت ان شاء الله اعمله معاكم باذن الله ونشوف الاشكال دي. ده كمان اللي هو البيت اللي هو على هيئه مسجد كده ما شاء الله، جميل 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 حلو قوي، عجباني فكرته جدا لانه في الديكورات حلو قوي، تحطيه كده بيبقى شكله ديكوري وجميل وحلو. هو كلهم بينوروا على فكره، فيهم من القاعده كده اضاءه لمبه، يعني ممكن ينوروا بيبقى شكلهم حلو اكيد في الاضاءه، بس ان شاء الله لما نجيب بقى البطاريات ان شاء الله ونحطها باذن واحد احد. ده كمان طبق اهوت، هتشوفوا هنحط برده فيه ايه ما شاء الله، جميل قوي قوي وحلو، ديكوره رمضاني حلو جدا جدا جدا، وعلى السفره هيبقى حلو، وفي المطبخ برده هيبقى حلو، لان انا السفره نزلتها في الشقه اللي تحت، فان شاء الله هنشوف كده مع بعض التزيينات كده. دي كمان واحده تانية زي اللي احنا شفناها، اللي هي ايه المنظمه كده للفطاير او لاي حاجه، ما شاء الله حلوه جدا ما شاء الله، وبنفس الشكل كده، هي نفس الشكل التاني، يعني هما 2 طقم مع بعض وليهم قواعد من تحت بالطريقه دي، بصراحه حلوه، القعده بتاعتها ثابته وجميله، وبصراحه ايه شكلها شيك جدا ما شاء الله تبارك الله، حلوه قوي. ربنا يا رب يبارك، اللهم امين لكل حي، ويرزق كل الناس يا رب العالمين من حيث لا يحتسبه. اللهم ارزقنا البركه يا ارحم الراحمين، اللهم ارزقنا البركه يا ارحم الراحمين. ده ستيكر يا بنات بيتلزق ما شاء الله، وبرده لونه اخضر، علشان باذن الله برده لما نحطه في المطبخ ان شاء الله او في اي مكان هنزرع نخله في الجنه، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هي عشان عارفه شعارنا في القناه يا بنات، هي ما شاء الله بعتت لي الحاجات اللي تعني على الشعار. اشعارنا في القناه: طول ما اذكارك ملازماكي طول ما بركه ربنا معاكي، خليكي دايما كده، طول ما اذكارك ملازماكي طول ما بركه ربنا معاكي. طب يا هنا البركه هنجيبها منين؟ البركه يا حبايب هنا هنجيبها من صلاتنا الصباحيه ومن دعائنا التحصيني، وان احنا نحسن الظن في الله ويكون عندنا يقين في الله بان النهارده هيكون يوم جميل، النهارده وبكره وبعده وكل ايامي وايامكم جميله ببركه رضا ربنا علينا. وان شاء الله يا حبايب هنا اهم حاجه ان انت تصلي الصلاه على وقتها، اول ما الاذان ياذن سيبي كل اللي في ايديكي، اتوضي وحطي سجادتك واقعدي بقى صلي، اسجدي لله، وتخيلي البركة اللي هتشوفيها في الوقت ما بين الصلاة والصلاة. هتلاقي ربنا اداكي في الوقت اللي بين الصلاتين دول تعملي حاجات سبحان الله. بالعكس لو انت قلتي انا هستنى لما اخلص اللي في ايده وبعدين اصلي، والله العظيم مش هيكون في بركة، وهتحسي ان حاجة مش طالعة حلوة ومش طالعة مظبوطة. ليه؟ لان انت اهم حاجة الصلاة اهم حاجه. ده ما شاء الله فانوس زي ما انتم شايفين شكله مختلف عن ايكيا او ايكيا، ما شاء الله جميل جدا برضو. هنحط برضو في الديكورات، احنا مش هنخلي حاجه، ده احنا هنخلي البيت ايه كله فوانيس ودنيا بقى، ورمضان انا حاسه ان انا هبقى قاعده ما شاء الله في خياميه رمضانيه ما شاء الله تبارك الله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. العشق يا بنات، العشق يا بنات، القهوه السعودي ما شاء الله وصلت يا بنات الحمد لله بصراحه كميه كبيره، ربنا يبارك لك يا رب، ربنا يبارك لك، ربنا يبارك لك ويسعد قلبك، اللهم امين يا رب العالمين.
ديت البن، وده الهيل طبعا او الحبهان، ما شاء الله شوفوا لونه اخضر جميل ازاي. بصراحه النوع بتاعه حلو جدا. طبعا ده غالي جدا الحبهان هنا، احنا بنجيبه ب10 جنيه يعني، بيعدهم بالحبايه. الحمد لله على كل حال. وده زعفران. الزعفران ده ما شاء الله تاخدي منه حاجه بسيطه جدا، تحطيه مع القهوه بيديها اللون كده الجميل. ما شاء الله تبارك الله، حاجات يا بنات جميله جدا، ربنا يبارك لها يا رب. وده معجون التمر اهو، شوفوا طري ازاي ما شاء الله، او عجوه يعني، ما شاء الله تمر مطحون، بس ما شاء الله شوفوا طري جدا. هنعمل ايه؟ هنعمل بقى القرص طبعا بقى للعيد بقى، برضو هنعمل القرص الساده والقرص اللي بالتمر. يعني بصوا ان شاء الله الفتره الجايه هنشوف حاجات حلوه كتير مع بعض، واحنا هنعمل كل حاجه مع بعض، ومش هعمل اي حاجه من غيركم ان شاء الله. كل حاجه هنعملها مع بعض ونفرح مع بعض ونعين بعض ان شاء الله باذن الله. اهم حاجه ان احنا نعين بعض. ده طبعا بخور اهو زي ما انتم شايفين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ما شاء الله تبارك الله يا بنات. البخور ده مش عايزه اقول، مش عايزه اكذب، بس والله انا فعلا اول مره في حياتي، انا قعدت في السعوديه فتره طويله، بس اول مره في حياتي اشم بخور بالجمال ده. لا ده مش بخور يعني، انا مش عارفه هو بخور ولا هو برفان ولا هو ايه يعني. لا لا، شوفوا حاجة قمر القمر، الريحة تفتح النفس كده سبحان الله. برضو قدر الله ما شاء فعل، الصينية اتكسرت من على الطرف كده، بس هنستخدمها عادي ومش هتقول لا، وشغال على فكرة ومش هسيبها ابدا، ده شكلها قمر القمر. ويلا ما شاء الله ازازة الفيمتو هي لفتت انتباهي، عشان الفيمتو ده طبعا انا كنت بحبه جدا يعني الحمد لله. فما شاء الله تبارك الله، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لان الفيمتو في السعوديه زيه زي العرقسوس كده في مصر، الناس ما تقدرش تستغنى عنه اللي بيحبوه يعني. فالفيمتو برضو هناك زي كده بالظبط. دي مصاصات يا بنات ما شاء الله، شوفوا شكلها حلو ورقيقه ازاي. دي مصاصه محطوطه في البرطمان كده، بصراحه جميله جدا المصاصه، حلوه وشكلها حلو ولونها مبهج. بقول لهم خدوا يا اولاد، فقالوا لي لا يا ماما لما تخلصي. عايزين بقى طبعا ايه، هم اهم حاجه طلعي الحاجات اللي باقيه عشان نشوف، احنا عايزين اهم حاجه نشوف بقيه الحاجات. هاتي لنا بقيه الحاجات الاول يا ماما. فهم متشوقين يشوفوا ايه اللي باقي. دي كمان ما شاء الله سويتز حلاوه بتاع ده كيك، كب كيك ما شاء الله حلو. الولاد كانوا عارفينه من هناك من السعوديه، دي شركه حلوه جدا ومعروفه ما شاء الله تبارك الله. فكانوا حنين ليها لما شافوها، قالوا لي اه يا ماما فاكره ده احنا كنا بناكله هناك. فكانوا مبسوطين قوي. هي عباره عن 2 كب كيك كده ما شاء الله حلوه وجميله. ربنا يا رب يخلف عليكي، فرحتي ولادي ما شاء الله. يلا ما حدش بقى، دي بقى بصراحه قالوا لي لا يا ماما ادينا منها مش هنستنى. فبدات افتحها كده وادي لكل واحد واحده كده يعني، يتبسطوا كده ويهيصوا. الحمد لله على كل حال، كنا فرحانين كنا مبسوطين. كنا حاسين بسعاده كده واحساس حلو قوي. حسينا ببهجه رمضان فعلا. الولاد بقى، انا كنت بقى لي فتره لسه ما زينتش وما عملتش حاجه يعني، بس الحمد لله لما جت بقى الحاجات دي شجعتني، وقمت بقى قلت لا لا خلاص ده ما فاضلش كام يوم، يلا ما اقوم ازين بقى واظبط الدنيا. فالحمد لله ما شاء الله تبارك الله يعني، فرحنا وفرحنا وهي فرحتنا، ربنا يفرحها يا رب اللهم امين. يلا بقى نكمل كده، نخلي الكيك بقى، هم اخدوا كل واحد الكيكه بتاعته، وانا كمان خدت لي واحده طبعا. هنعمل ايه؟ هنشوف بقى ايه اللي جاي دلوقتي. الصينيه خلاص دي ما شاء الله القمر القمر، وهنستخدمها برضو في الديكورات، وهتشوف انا هحط فيها ايه وهستخدمها ازاي بطريقه حلوه جدا جدا جدا، هتشوفوها معايا ان شاء الله. دي كمان انا هي مقوره يعني، بصي قشرت بطاطس بس اول مره في حياتي اشوفها يعني، مش عارفه استخداماتها، شكلها غريب يعني، شكلها ليها كذا استخدام مش استخدام واحد يعني، لها استخدامات كتير يعني ما شاء الله، باين عليها حلوه وجميله ومتينه. فان شاء الله باذن الله هشوفها. انا شايفه من ناحيه مبشره ومن ناحيه كده بتبشر يعني بزجزاج، فما شاء الله شكلها حلو جدا وشكلها قيمه قوي ما شاء الله. كمان بقى البرواز الجميل ده يعني رمضان كريم، برواز قمر القمر يا بنات، هعلقه على الحيطه وهتشوفوه جميل جدا، وهعمل له اضافه كمان من الديكورات اللي موجوده، هتخلي شكل الحيطه حلو قوي. رمضان كريم، كل سنه وانتم طيبين يا رب، يا رب دايما ايامنا كلها خير وبركه وطاعه وذكر يا رب. نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ودي هديه بنوتي، هي بعتها لها في البوكس الجميل القمر ده، بعت لها الحاجات دي خاصه بيها هي، بعت لها 3 توك ما شاء الله حلوين، الوانهم هاديه وحلوه ما شاء الله، الوانهم جميله قوي وحجمهم حلو يلم الشعر كده وما شاء الله حلوين قوي. ربنا يبارك لك يا رب، يا رب بنوتي فرحت بيهم قوي. بعت لها الحلويات ديت مخصوص ليه، عشان الوانها الوان بنانيتي كده وحلوه، فبعتها لها هي يعني على اساس الالوان البينك البنات بتفرح بيها، وهي فعلا فرحت بيها قوي. ربنا يبارك لك يا رب اللهم امين. دي كمان توك صغنطوطه زي ما انتم شايفين، الوانها مختلفه بصراحه حلوه برده وكيوته كده، كيوته في نفسها وصغنططه وقمر، تلمي بيها قصه، تلمي بيها حاجه ما شاء الله يبقى شكلها جميل كده، وحاجه دلع يعني هتدلعها يعني، هي دلعتها بصراحه. دي حنه ما شاء الله، حنه جاهزه
في القرطاس بتاعها، يا دوب بس تقص تبوظ من فوق وتبتدي تشكلي. بصراحه جميله قوي. دي برضو حاجات بتاعت البنانيت اللميع والحاجات القمر ديت، يعني على العيد كده يارا تشبع نفسها في البيت كده وتحاول تعمل ديكور على العيد كده. دي ما شاء الله رسومات، بس تخيلوا رسومات رمضانيه، يعني حتى الحنه حنه رمضانيه ما شاء الله تبارك الله. انا مش عارفه هي جابت الحاجات دي منين، وكلها كلها بهجه وسعاده رمضان. ربنا يبارك لك يا رب. حاجات حلوه خالص. وده طقم ما شاء الله الحلق والسلسله وما شاء الله يعني جميل. اكسسوار كده رقيق كده وحلو، ان شاء الله تلبسه على العيد باذن الله. يعني ما شاء الله حاجات كلها تفتح النفس. كل دي الحاجات جايباها ليارا وعاملاها لها في بوكس لوحده. ربنا يسعد قلبك يا رب، اللهم امين، ويبارك لك في اولادك وفي صحتك يا رب وفي اهل بيتك كلهم. ده البوكس بتاع الانسه روري ما شاء الله، طبعا ما حدش يقدر يقرب له، ده بتاعها هي مقفول كده. ربنا يا رب يبارك لكل الناس وكل الناس اللي بيدخلوا السرور. ربنا يرزقنا جميعا البركه يا بنات، والبركه ان ربنا يرزقك صحبه صالحه، دي احلى بركه. دي كل الحاجات اللي جات احنا رصيناها كده عشان تشوفوها وتفرحوا بيها، وان شاء الله هنبدا بعد كده نزين. يلا استنوني في الفيديو اللي جاي على طول، فيديو قوي جدا بكره باذن الله، فيديو قوي جدا جدا. هتشوفوا بقى الترتيبات وهتحسوا بجو رمضاني جميل جميل جميل. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب. هنا ربنا يا رب يخليكم ليا ويدومكم نعمه على قلبي. وبالله عليكم يلا شيروا بقى الكل اللي انتوا تعرفوهم علشان القناه ربنا يكرمنا فيها وتتشاف، لان انا لسه هحقق الشروط من اول وجديد، كاني لسه في البدايه خالص. وان شاء الله باذن الله متفائله خير، وان شاء الله عندي حسن ظن في الله ان شاء الله ربنا هيكرمني باذن واحد احد، بفضل حسن الظن في الله واليقين في الله. ربنا يكرمني ويكرمكم، ويا رب يعيني ويعينكم على طاعته في شهر الخير. وباذن الله نطلع من الشهر ده واحنا من عتقائه في شهره الكريم. ودايما نلزم الدعاء، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. واول حاجه نعملها ان احنا نعفو عن الناس اللي ممكن يكون بيننا وبينهم زعل. لازم نعفو عن العبيد اللي زينا، علشان لما نروح لربنا ونقول له اعفو عننا يبقى لنا عين كده. ازاي هنقول لربنا اعفو عننا واحنا بشر مش قادرين نعفو عن بعض؟ نتصالح، ولو في اي زعل لا نتغاضى ونقول لبعض كل سنه واحنا طيبين. وبعد كده ندخل بقى بقلب سليم وصافي كده ونقول يا رب اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يعني ما شاء الله يا بنات حاجه كده جميله جميله جميله. ربنا يديمكم نعمه على قلبي، اللهم امين يا رب العالمين. وان شاء الله انا وانتوا باذن الله نوصل لكده للفردوس الاعلى مع بعض. هناخد الدنيا معانا وناخد الدين